مثلا عبد المجيد أكثر كنظن صنفي في الموقع أخبار ريف نتا المكتب نفيني الجهوي لحسب البام لجهة الحسنى سمش هذه الكلمة اللي قدم في نسبة مهم تحية نضالية وأشكر طاقم أخبار الريف على هذا اللقاء، وأنا باعتباري عضو المكتب التنفيذي لحزب الأصالة والمعاصرة بجهة حسيمة تازا تونات أتقدم وأشكر هذا الطاقم على هذا اللقاء. شكرا. سنمر مباشرة إلى الأسئلة التالية. غنوضع عن الأسئلة رزوان وضح الرأي العام شخص الرأي. ما هو الدافع الذي جعلك تنخرط في حزب الآصالة والمعاصرة مع العلم أنك كنت أحد مناضلي الحركة الطلابية اليسارية داخل الجامعة؟ وما موقفك من الأحزاب؟ بداية فيما يتعلق بانخراطي في حزب الأصالة والمعاصرة، وفي حقيقة الأمر لم يأتي من فراغ بقدر ما أتى من قراءات سياسية وقراءات لتاريخنا على مستوى المنطقة، وكذلك قراءة رغم تواضعها للمشهد السياسي المغربي. أنا باعتباري مناضلا سابقا في فصيل الطلبة القاعدين وتحملت المسؤولية السياسية في هذا الفصيل المناضل الذي دافع وما زال يدافع على حق الشعب المغربي في التعليم المجاني داخل الوطن. فيما يتعلق بانتقالي أو بانخراطي في حزب الأصالة والمعاصرة يأتي في إطار عام، وبالضبط يأتي في إطار تراجع اليسار الراديكالي على مستوى العالمي، ولست أنا الوحيدا الذي انخرطت في العمل من داخل الأحزاب السياسية أو المؤسسات السياسية المغربية، بقدر ما يوجد هناك مجموعة من الرفاق الذين ضحوا بالغالي والنفيس ودافعوا على مطالب الشعب الديمقراطية منها والمادية، انخرطوا في حزب الأصالة والمعاصرة، أو أكثر من ذلك يمكن اعتبارهم من مؤسسي هذا التنظيم السياسي من داخل الوطن. إذن الانخراط لم يأتي من فراغ بقدر ما كان مبني على مجموعة من المعطيات. من داخل المغرب يشهد المشهد السياسي خاصة مع بداية التسعينيات التراجع اليسار بكل تلاوينه السياسية، وكذلك لا يخفى عنا أن المغرب يشهد مرحلة انتقالية بعد 1999، وهذا نلمسه نحن بالملموس أن هذه المرحلة الانتقالية قد ترجمت في مجموعة من المحطات، وخاصة ما نلاحظه بمنطقة الريف. بمنطقة الريف بأمس البارحة أو في العقود الماضية كان الريف يشهد تهميشا سياسيا واقتصاديا، وكان يشهد بالمقابل انتفاضات جماهيرية إن كانت تعبر عن شيء فإنما تعبر عن إرادة الجماهير في العيش الكريم وفي تحسين الكرامة، وإرادة الجماهير في الانخراط في العمل السياسي وتمثيلهم على المستوى الوطني. ويأتي حزب الأصالة والمعاصرة، ربما نقول يأتي حزب الأصالة والمعاصرة كبديل سياسي لتقطير الشباب ولتقطير الطاقات السياسية بالمنطقة. هذا الحزب الذي لطالما تهجم عليه الكثير وحاولوا الإساءة إليه، لكنه نجده حزبا صامدا في وجه خصومه وفي وجه أعدائه كذلك.
إذن انخراطنا بالريف جاء عبر هذا الحزب الذي يحاول جاهدا أن يؤطر كل المناضلين والطاقة الشابة بشكل ديمقراطي، ويتبنى مبدأ الكفاءة لتأطير شبابه وتنظيمه. إذن في هذا المستوى أقول أن نحن اليساريين لم يكن لدينا وليس لدينا موقفا عدميا من العمل السياسي داخل الأحزاب السياسية، بقدر ما كل ما نطمح إليه هو أحزاب سياسية ديمقراطية، أحزاب سياسية تفتح المجال لكل من يستحق وتعطي مراكز أو مواقع لكل من يستحق. إذن في هذا المستوى سنمر إلى السؤال الثاني. ما هو البرنامج الذي تتوقع أن تقدمه للحزب باعتبارك أحد شباب مناضلين للحزب؟ في هذا المستوى لحد الساعة على المستوى الشبابي ناقشت مع مجموعة من المناضلين، وأنا باعتباري متمرس نسبيا رغم صغر سني على الثقافة التنظيمية، وأحبذ أن يكون البرنامج عمل جماعي، أي توافق مجموعة من الإرادات، مجموعة من المناضلين على هذا البرنامج، لأنني لا يمكن لي أن أقدم لوحدي برنامجا للشبيبة بقدر ما أنا أؤمن بالعمل الجماعي مع كل الرفاق المناضلين. وعلى هذا الأساس سنعمق النقاش فيما بيننا، وسنخرج مستقبلا ببرنامج سنحاول تطبيقه إن وصلنا إلى ما نحن بصدد التحضير له. طيب شكرا. سننظر إلى السؤال الثالث. باعتبارك في المكتب التنفيذي بجهة الحسيمة، ما هو تصورك العام لتحفيز المواطنين بالأخص الريفيين لاستقطابهم إلى الحزب؟ وفي الأصل اسمح لي أن أقول لك بأن أي حزب سياسي أراد أن يطور نفسه عليه أن يستفيد من الكوادر السياسية الموجودة داخل المجتمع. مسألة التحفيز هي أولا مسألة الاستقطاب، والاستقطاب لا يجب أن يتم على قاعدة مصالح ضيقة أو على قاعدة ولاءات أو على قاعدة انتماءات تتخللها ربما العشيرة، ربما العائلة، ربما القبيلة، بقدر ما الاستقطاب يتم على قاعدة إرادات، على قاعدة انتماءات. لأننا إذ ناقشنا مفهوم الانتماء، هو في الأصل الإنسان ينتمي إلى حزب سياسي على قاعدة فكرية وقاعدة سياسية. لا نريد أن نكرر التجارب السياسية السابقة التي خاضوا فيها الأحزاب السياسية سابقا، وخاصة الأحزاب الإدارية وما شابه ذلك من الأحزاب السياسية، بقدر ما نحن نريد أناسا ينتمون إلى حزب الأصالة والمعاصرة، أناسا مقتنعين بالبرنامج السياسي والمرجعية الفكرية لحزب الأصالة والمعاصرة، أناسا سيحاولون جاهدين المساهمة في تطوير التنظيم وكذلك في نشر أفكار حزب الأصالة والمعاصرة داخل أو في وسط المثقفين وفي وسط المناضلين، وإن كان ممكنا في وسط الجماهير الشعبية بصفة عامة. طيب سنمر إلى السؤال الأخير. كما سمعنا مؤخرا أنك ستتقدم للترشيح في القطاع الموازي للحزب إلى الشبيبة، وكما رأينا ظهور مجموعة من الوجوه في نفس الاتجاه الذي اخترته،
فما هو ردك على ذلك وما هو حضورك في المنافسة؟ هي مسألة دعني أقول لك بأن مسألة الترشيح هي مسألة الترشيح هي حق للجميع أن يقدم نفسه لرئاسة الشبيبة أو أن يقدم نفسه لموقع ما تنظيمي في الحزب. هي قبل كل شيء مسألة تحمل المسؤولية السياسية والتنظيمية. أضيف إلى ذلك هي أن يكون المرء أو عفوا أن يكون المناضل مناضلا حركيا، يعني يحاول أن يساهم في بناء الشبيبة، لأن حزب الأصالة والمعاصرة من بين نقاط ضعفه في المرحلة هي أنه لا يتوفر لحد الآن على شبيبة وهيكلة منظمة تتحدد فيها المسؤوليات والأهداف كذلك. إذن أنا ترشيحي لهذه المسؤولية يأتي إيمانا مني بأنني قادر على تحمل المسؤولية التنظيمية والسياسية في هذا الإطار السياسي، لم يأتي من فراغ. أما فيما يتعلق بأناس يريدون ترشيح أنفسهم بهذه المناصب فلهم الحق في ذلك، لهم الحق في الدفاع عن أنفسهم، لأننا نحن دائما نقول بأننا نؤمن بمبدأ الديمقراطية ونؤمن بمبدأ الاختلاف ونؤمن بالحرية ونؤمن ونؤمن ونؤمن. لذلك لا يجب أن تكون هذه المثل التي ندافع عنها ولطالما ترددت على لساننا، لا يجب أن تكون هذه المثل مجرد كلمات ينساها المرء بين الفينة والأخرى، بقدر ما يجب أن تكون هذه المثل التي ندافع عنها جزء من قناعاتنا في السياسة وكذلك في الفكر والحياة بصفة عامة. إذن يحق لأي إنسان أن يرشح نفسه ويدافع على نفسه ولكن بشرط يجب على أي إنسان وأي مناضل يقدم نفسه لهذا المنصب أن يتحمل المسؤولية الكافية وأن يكون قادرا على تحمل المسؤولية في هذه المواقع اللي هي مواقع تحتاج لعمل جاد ومثابر، تحتاج لقراءات، تحتاج لقدرة على الإقناع، تحتاج لقدرة على استقطاب الكوادر، لأنه بدون كوادر، بدون أناس يفهمون العمل السياسي وأناس نشطاء يستطيعون إقناع الناس الآخرين، يستطيعون إقناع المناضلين الآخرين، لا يمكن لنا أن نبني شبيبة الحزب بشكل قوي وفعال. إلى هنا أركز وثم أركز على مبدأ الكفاءة ومبدأ تحمل المسؤولية. وتحياتي. وما هو حظوظكم في المنافسة إن ترشحتم؟ أنا لا يمكن لي أن أقول لك، لا يمكن لي أن أقدر حظوظي في المنافسة من موقعي هذا، لأنه من الصعب في السياسة أن أتنبأ بأشياء لا أملك كامل المعطيات للتنبؤ. إذن هي تبقى مسألة توافقات، تبقى مسألة نقاشات، تبقى مسألة ربما مقارعات فيما بيننا، بين كل واحد يعلن
عن نفسه أو يقدم نفسه إلى هذه المراكز من المسؤولية، تبقى المسألة مسألة عمل ومسألة إقناع ومسألة برامج ومسألة حركية إن صح التعبير، ولا تبقى مسألة ولاءات. ربما من يتوفر على قاعدة مادية إن صح التعبير، نقول أموالا أو ما شابه ذلك، يستطيع أن يتجاوز إنسانا ما لا يتوفر على هذا الجانب المادي بقدر ما نحن في حزب الأصالة والمعاصرة، كما يقول دائما رفاقنا المكتب السياسي أو كل مناظر الحزب، بأن حزب الأصالة والمعاصرة ليس بحزب الأغنياء ولا بحزب الفقراء ولا بقدر ما هو حزب الكفاءات، حزب يفتح أبوابه للجميع، يفتح أبوابه لكل قادر على تحمل المسؤولية، يفتح أبوابه لكل قادر على تقوية الحزب في قواعده وفي كل هياكله. وتحية نظامية، وأشكركم جزيلا على هذا.